صباح الخير. صباح السلامة. صباح النور. صباح السيدة الخير. سهيلة لورجان الله يسلمك. المتألقة دائما في الورشة ديالنا. صباح النور، صباح الخير مشاهدينا الكرام. طبعا اخر مرة كي درت لكم ال béret، كاين بزاف اللي طلبوا لي في الخاص في la page تاعي couture ياسين، قالوا لي حبوا la على صعيبة. sweat. صعيبة في خدمتها. ماشي صعيبه. يعني technique. mais c'est des astuces، وحده مبتدئة يروحوا يعني لها. نبداو يعني la capuche هذه هي. طبعا واش نروحوا نديروا؟ القياسات اللي حنعطيهم لكم قياسات يعني صحيحه وتقدروا تستعملوها مع الرجال ولا النساء. نروحوا نديروا le patron هو الاول بالورق. على الورق نجي نديروا مربع، الطول ديالو 35 سنتيمتر، voilà 35 سنتيمتر. هنا كذلك 35 سنتيمتر. طبعا هذه القياسات قلت تجي على الرجال وعلى النساء وقياسات صحيحه. جميل. voilà هنا 35 سنتيمتر كذلك مربع. طبعا قبل ما نبداو المربع نسيت باش نقول لكم بانه اي تحويل نجو نديرو la transformation تاع l'encolure، يعني تحويل الرقبه. نجو رقبة الامام نهبطوا 3 سنتيمتر ونرسموها ب la courbe، ونجو le dos نحطوا 0.5 ولا 1 سنتيمتر ونعاودوا نرسموا ب la courbe. voilà هنا رسمنا مربع 35 سنتيمتر، نهبط هنا حوالي 7 سنتيمتر، 7 سنتيمتر. نجي لهنا 35 سنتيمتر نقسمها على 2، نقسمها على 2 اطيح لنا حوالي 15، 17 ونص. voilà ومن بعد نجي لهاد le côté اللي هنا نطلع حوالي 3 سنتيمتر. كاين بزاف يحوسوا يقولوا لي واش هو القماش اللي يوالم les sweats، نقول لهم ال montant. ال montant فيه des qualités، كاين حاجة شابه، حاجة شابه تجي رايحة لل glacé، وكاين هذاك ال montant اللي يتحبب، يعني على حساب السعر وعلى حساب اللمس تقدروا تعرفوا. هنا نجو نرسموا تحريف تاع الرقبة ب la courbe بهذه الطريقه. voilà انا نشوفوا راهي على حساب l'encolure تاع الامام. هنا كذلك نروحوا نرسموا ب la courbe بهذه الطريقه. شوفوا وضع la courbe كيفاش راه، يعني لاحظوا هنا الوضع تاع la courbe كيفاش راه. voilà نجي لهنا للزاويه، كاين بزاف اللي يحبوها هنا arrondie، طبعا راهي tendance، ولا ما كانش تكون زاويه. الا كانت على شكل زاوية نخلوها عاديه، والا كانت دائريه نجي منا لهنا في الزاوية هذه الفوقانيه ندخل 7 سنتيمتر، هنا كذلك نهبط 7 سنتيمتر طبعا، ونرسم l'arrondi ديالي اما ب la courbe اما ب la courbe اما باليد. ونجي لهنا طبعا هنا راني رسمت انا هنايا l'encolure تاع devant و l'encolure تاع le dos. هنا دركا نروح نقص حوالي 3 2 سنتيمتر، voilà 2 3 سنتيمتر، وقادرة تكون قل وقادرة تكون اكثر. يعني انت تروحي تقيسي le tour تاع l'encolure تاعك تاع ال sweat وتروحي تحسبي بالسنتيمتر وتزيدي هذيك la valeur تاع 2 سنتيمتر اللي يجي القرمونه وحده فوقتها. alors نجي ب la courbe نوصل هذيك السبعه، نرسم ال arrondi، voilà وهنايا في المنتصف هذا الخط في المنتصف ونرسم بهذا الشكل. طبعا هنا الشكل تاع la capuche تاعي. voilà هنا نخلو قبل كي نقطعو نخلو قيمة الخياطة حوالي 1 سنتيمتر، نخلي صاير داير 1 سنتيمتر. كي نجي لهنايا في la façade نخلو حوالي 3 ولا 2 سنتيمتر باش نديرو l'ourlet اعريض. voilà هنا بعد ما رسمنا le patron تاعنا، انا وجدته لكم وقطعته لكم ووضحته لكم اكثر على الورق. voilà وضحته لكم هنا اكثر على الورق بال rose باش تشوفوا كيفاش يخرج لي la capuche كيفاش تخرج لي. voilà هنا بالنسبة la capuche. نروحوا الان. انا وجدتها لكم على القماش، يعني باش يكون الشرح واضح اكثر. طبعا الا كانت على حبه وحده كيما هنايا راهي على حبه وحده. نفصل، نديرو قماش en deux ونفصل يعني زوج هاي، ومن بعد كي يتخيط صاير داير، طبعا يتخيط كامل صاير داير، نخلو فتحه الرقبة ونديرو هنايا l'ourlet عريض. وجدته لكم كذلك هنايا باش نسهل الامر وتفهموا اكثر. طبعا هنا رانا غلقناها، هنا درنا l'ourlet عريض، هنا هذا l'ourlet درناه بال coloriteuse، يعني اللي ما عندهاش la machine coloriteuse تستعمل ال surjet وت piquer ب la machine، اللي ما عندهاش ثاني surjeteuse تدور ودير l'ourlet عادي، بصح ديرو حوالي 2 à 3 سنتيمتر. هنا بالنسبة للقرمونه وحده، الا كانت doublée نروحوا نفصلوا ربعه، يعني زوج يكونوا هكذا وزوج يكونوا يعني متعاكسين هكذا باش نديروها doublée. voilà، وهذه ومن بعد تيك يعني نوريها لهم مرة اخرى كيفاش تتحط على برافو ال sweat. عليك، برافو عليك، شكراً. يعطيك الصحه. شكراً. شكرا لك، دائما نتعلموا منك، يعطيك يعطيك الصحه. الصحة.